السلام عليكم. اليوم هنتعرفوا على لاعب الرجاء الجديد عبد الله الخفيفي. عبد الله الخفيفي خد تجارب مغربية وقطرية، وحتى مع المنتخب المغربي المغربية، واللي خدها مع فريق مولودية وجدة. كان قدم هذيك أحسن فرقة، قدم معاها أحسن مستوى في المسيرة ديالو. الدفاع ما كيدوز مع حتى شي حد، وعنده تغلب في الكرات الهوائية والكرات الثابتة، وكيضرب حتى الكورنيرات و الكوفرات. بعدها جاتو صفقة من البطولة القطرية، ولكن ما كانتش الإحصائيات مع داك النادي اللي كان في الدوري القطرية بنفس الإحصائيات ديال مولودية وجدة. بهاد الإحصائيات اللي شفنا دابا، الرجاء استطاعت أنها تجيب هاد اللاعب ليكون وسط مدافع احتياطي، ولا اللي مشى شي لعاب من حركاس ولا مقدم يكون هذا، يكون الخفيفي هو البديل ديالو. نتمنى التوفيق لعبد الله الخفيفي.